قالت لك انا خشينه راسي بزاف، انا خشينه الراس بزاف و jamais راجلي يضربني، ربي يحفظه. ما ديريش عليها مدام. لا كي تقرا في ال commentaire بالك تروحي تخشني راجل راسك يا مدام. انا نقول لك هذه راهي ترجل غير في ال commentaire، وانا نقول لك وقتاش راسها خشين. هذه على بالي قالت لك يموت عليا وربي يحفظه. انا نقول لك هذه خشينه غير في الليل، هذه راسها خشين غير في الليل. هذه راسها خشين غير في الليل، هذه راسها خشين غير في الليل. صاحبتي هو يقولها راني عيان جيت من الخدمه، تقول له ما على باليش بيك، انا راسي حطبه، انا اليوم ندق زديق زديقو. انا نقولها لك على بها نجحت اختي. تجيش تقولي لي انا راسي خشين الديزاد، انا تجي تقولي لي عليه. صاحبتي ما ديريش عليها، خشني راسك كيما هذه واش يسموها الفردوس الغاليه. الفردوس الغالية راسها خشين في الليل، بعد العشاء افعل ما تشاء. هذه هي، تقولي لي ما نقول لك خشني راسك في الليل اختي.